عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هتكلم عن المحاضره رقم 15، وبالمناسبه المحاضره دي هتكون المحاضره الاخيره في المنتور شيب دي وفي سلسله ازاي تقدر توصل ل 30 نقطه يوميا. وفي المحاضره دي انا هختص البرايس اكشن بتاع يوم 20/8/2025، وعنوان المحاضره دي How can I enter to markets and the correct way to manage the trade. واخيرا اجابه السؤال اللي بيجيني كتير جدا جدا: يا دكتور ازاي ندخل صفقه؟ يا دكتور نحط التيك بروفيت فين؟ يا دكتور ازاي نتتبع الستوب لوس بتاعنا بشكل فعال بنسبه 90%؟ لان زي ما حضراتكم عارفين مفيش اي حاجه مضمونه في السوق ده بنسبه 100%، وبما ان احنا هنا بنتريد في ماركتس ملناش اي كنترول عليها، فبالتالي اي نسبه هقدر احطها ما اقدرش اخليها تتجاوز ال 90%، وبالتالي دخولي بيكون معتمد على ان انا احط التيك بروفيت بتاعي عند مستوى سعري نسبه وصول السعر ليه 90%، وكمان احط الستوب لوس بتاعي عند مستوى معين السعر بنسبه 90% مش هيوصل له، وبالتالي الستوب لوس ده بيكون سيف. وبالتالي في محاضره النهارده هنتعلم ازاي انا بقدر ادخل الماركت ده، ازاي انا بحط التيك بروفيت بتاعي، ازاي بحط الستوب لوس بتاعي، ليه دخلت التريد من هنا، ليه حطيت الستوب لوس بتاعي هنا، ليه حطيت التيك بروفيت بتاعي هنا. وبالتالي عشان ادخل في عمق المحاضره انا هدخل على السلايد الاولى. طبعا زي ما انت شايف ده الفريم اليومي للناسداك. طبعا انا محتاج اسالك دلوقتي واقول لك انت شايف ايه قدامك على الفريم اليومي. وبالتالي لو دخلت على السلايد الثانيه هنلاقي ان انا عندي الشمعتين اللي هابطين بالمنظر ده عباره عن اوردر بلوك. طبعا الاوردر بلوك هو عباره عن الشمعتين دول بالكامل، ولكن الشمعه الاخيره في الاوردر بلوك ده هي الموست سنسيتيف او الشمعه الاكثر حساسيه، وبالتالي عند وصول السعر ليها انا ببقى مستني اشوف رياكشن بولش بناء على الهاي تايم فريم برسبكتيف. طيب ليه؟ لان انا عندي هنا سوينج هاي هي عباره عن القمه دي، القمه الاعلى، القمه الاقل، السعر صعد بالمنظر ده كسر لي السوينج هاي دي، وبما ان الشمعه الاخيره دي كانت اخر شمعه سوداء قبل الانطلاقه دي، فبالتالي الشمعه دي بيكون السعر حساس جدا جدا ليها، وفي حاله وصول السعر ليها بالمنظر ده انا ببقى مستني اشوف رياكشن بولش بناء على الهاي تايم فريم برسبكتيف. وطالما انا هنا شغال على الفريم اليومي فبالتالي مش هيكون عندي معلومات كافيه اقدر اشوف منها حركه السعر، وبالتالي انا لازم انزل على فريمات اصغر عشان ابتدي اشوف الحركه بشكل اوضح. طيب زي ما انا دخلت على السلايد اللي بعديها هتلاقيني انا هنا نازل على فريم الساعه ومحدد الجاب الايجابيه اللي موجوده على فريم الساعه ليوم 5/8/2025، والجاب دي كانت مسجله الساعه 9 مساء. وطالما هنا انا بذكر اي توقيتات فالتوقيتات دي هتكون بتوقيت نيويورك UTC -4 زي ما انا بوضح هنا. وبالتالي زي ما انت شايف السعر نزل للجاب اللي موجوده هنا، علما بان انا الخط الازرق او اللاين اللي موجود عندي هنا هو عباره عن الديلي اوردر بلوك، وبالتالي من المنطقه دي انا ببقى مستني اشوف رياكشن بولش او اشوف حركه صاعده من الديلي اوردر بلوك ده. وزي ما وضحت لك انا حاليا السعر تم تداوله داخل الجاب اللي موجوده على فريم الساعه هنا. طبعا السعر وصل للجاب دي الساعه 11، وزي ما انت شايف السعر من ساعه ما افتتح السوق الامريكيه الساعه 9:30 السعر كان ماشي في حركه هابطه وفي اتجاه واحد بدون اي تصحيح. طبعا نتيجه ان السعر كان ماشي في حركه واحده السعر ساب لي جاب سلبيه اللي هي الجاب اللي موجوده هنا بدايه من قاع الشمعه دي لقمه الشمعه دي. الجاب دي عباره عن سيل سايد امبالانس باي سايد انفشنسي، وبالتالي الجاب دي بيكون ليها نسبه احتماليه عاليه ان السعر يصعد ويتريد الجاب اللي موجوده هنا. وبما ان البايس بتاعي والتحيز بتاعي كان تحيز ايجابي بناء على الفريمات الكبيره زي فريم اليومي، فبالتالي انا ما خدتش اي حركه سلبيه او ما خدتش اي تريد سلبيه اثناء افتتاح المؤشرات الامريكيه. وبالتالي دي كانت كل المعلومات المتوفره معايا على فريم الساعه، ولكن فريم الساعه مش ده الفريم اللي انا باخد منه تريد، ولكن فريم الساعه بيساعدني في تحديد اتجاه صفقتي هيكون بولش ولا هيكون بيرش. وبما ان الهاير تايم فريم برسبكتيف كان عندي بولش وعلى فريم الساعه عندي ان افشنسي او عندها فير فاليو جاب سلبيه، ولو تفتكر في محاضره السيوله انا قلت لك ان انا عندي الجاب او الان افشنسي دي بتكون درو اون ليكويديتي، وبالتالي هي عباره عن مغناطيس بيجذب حركه السعر للاعلى. فكل المعلومات المتوفره معايا بتوفر لي نفس النظره الواحده اللي مش بتتغير، وهي ان الفريمات الكبيره بتوفر لي النظره البولش زي فريم اليومي. لما نزلت على فريم الساعه السعر نزل لمنطقه ايجابيه
سحب لي منها سيل سايد ليكويديتي، هتلاقي القاعده مسجل داخل الجاب اللي موجود على فريم الساعه، وبالتالي بجمع كل المعلومات دي هتلاقي ان اقوى الفرص اللي هتكون متوفره في الماركت في التوقيت ده هتكون هي الفرصه البولش. وبالتالي لو نزلت على فريم اصغر زي فريم ال1 مينت او فريم الدقيقه، هتلاقيني حاليا انا على فريم ال1 مينت بالشكل ده. هتلاقي اللاين الاسود اللي موجود هنا هو توقيت افتتاح جلسه نيويورك، وبالمناسبه اللي هو بيبدا الساعه 9:30 صباحا بتوقيت نيويورك، والانتهاء بيكون الساعه 11 صباحا بتوقيت نيويورك. زي ما انت شايف السعر افتتح الساعه 9:30 عند الشمعه السوداء الكبيره دي، والسعر ابتدى ينزل بقوه وبسرعه للاسفل. طبعا زي ما انت شايف السعر من ساعه ما افتتح ما وفرليش اي فرصه للدخول في صفقه شرائيه، بالتالي عند الليفل الازرق ده وهو سعر الافتتاح للشمعه اليوميه، وبالتالي اللاين الازرق اللي موجود هنا هو الموست سنسيتيف بوينت في الاوردر بلوك كله، وبالتالي زي ما انت شايف لما السعر وصل له ما شفتش منه اي رياكشن بولش، وبالتالي بالمنظور ده انا فهمت ان انا عند اللاين ده مفيش اي فرص شرائيه السعر هيوفرها لي، وبالتالي انا قاعد مستني واشوف السعر هيوصل لحد فين وهيتجه لانهي ليكويديتي، طالما السعر ما وفرليش فرصه شرائيه من عند الليفل اللي انا بشير اليه دلوقتي. وبالتالي انا استنيت السعر يوصل للمنطقه المظلله باللون الازرق دي وهي الجاب الايجابيه لفريم الساعه، وفضلت قاعد مستني واشوف هل السعر كان هيكون لي سيت اب ولا لا. طبعا السعر اول ما وصل للجاب دي سحب لي السيل سايد ليكويديتي اللي كان موجود جوه الجاب، والسعر صعد بقوه للاعلى، لكن اثناء صعود السعر بالمنظر ده السعر ما ادانيش اي سيت اب واضح للدخول، بمعنى السعر ما خلفليش اي فير فاليو جاب ايجابيه اقدر اعتمد عليها في الدخول. وبالتالي طول ما فيش اي ديسبيسمنت في الماركت او ما فيش اي فير فاليو جاب في الماركت، فانا ما عنديش اي تريد واضحه اقدر استغلها من المنطقه هنا. ليه؟ نظرا لغياب الديسبيسمنت في الحركه اللي صعدت هنا، وبالتالي انا هنا استنيت لحد ما اشوف هل السعر هيرجع للجاب دي مره ثانيه، ولا السعر هيسحب القاع اللي موجود هنا مره ثانيه، ولا الماركت هيصعد بدون ما استغل الفرصه واصعد معاه. وطبعا نظرا لغياب الديسبيسمنت اللي موجود هنا السعر نزل ولكود القاع اللي موجود هنا مره ثانيه بالمنظر ده، وابتديت اشوف السعر نازل لللو او للقاع بتاع الفير فاليو جاب. طبعا المنطقه اللي موجوده هنا بالنسبه لي دي كانت اخر فرصه ليا كنت هقدر اشوف منها بولش سيت اب، يعني في حاله عدم تكون بولش سيت اب عند اللو او عند القاع بتاع الفير فاليو جاب الايجابيه اللي موجوده على فريم الساعه، كنت انا خلاص هقفل الشرط وهفهم ان انا ما عنديش اي تريد اقدر استغلها. وطبعا زي ما انت شايف السعر هنا عمل لي ماركت ستراكشر شيفت والسعر ابتدى يصعد للاعلى. طبعا زي ما انت شايف السعر نازل بقوه، وبالتالي لو انا جيت اسالك سؤال واقول لك مين حاليا في الجانب الكسبان من الماركت، طبعا اللي في الجانب الكسبان من الماركت هو حاليا الناس اللي بايعه من ساعه افتتاح جلسه نيويورك، لان زي ما انت شايف الحركه نازله بقوه، وطبعا زي ما انت عارف ناس كتير بتستغل الحركات الهابطه اللي زي كده وبتدخل تريد بناء على مشاعرهم، وبالتالي اي تريده بتتاخد في الاتجاهات اللي بتكون وان سايد والحركه بتكون فيها اجريسيف او الحركه بتكون فيها شديده القوه، فبالتالي هيليها تتبع شديد السرعه للستوب لوس، بمعنى ان لو في ناس بايعه من هنا الستوب لوس بتاعه هيتنقل اجريسيف عند الهاي ده عند الهاي ده عند الهاي ده عند الهاي ده عند الهاي ده، فبالتالي كل القمم اللي موجوده هنا هي عباره عن ليكويديتي او عباره عن سيوله. طيب انا عرفت ازاي الكلام ده؟ هقول لك برضو ان اغلب الناس اللي بتدخل التريدز اللي بتكون بالشكل ده بناء على المشاعر، فبالتالي الشعور الاكبر اللي هيكون مسيطر عليه في التوقيت ده هو شعور الطمع، وبالتالي اي حد كان مشارك في الحركه الهابطه دي وما جناش اي جزء خالص من الارباح بتاعته هيضطر يستخدم وسيله دفاع وهي الستوب لوس، ولكن هيستخدمها بشكل اجريسيف، يعني مجرد ما يشوف اي قمم السعر بيكونها هيبتدي يحط الستوب لوس بتاعه فوق القمه دي او فوق القمه دي او فوق القمه دي، وهكذا وهكذا لحد ما السعر يضرب له الستوب لوس بتاعه على بروفيت عند اخر قمه. وبالتالي النوع ده من المتداولين هو الاكثر خساره في اسواق المال، لان هو لما بيجي بيتريد بمشاعره، وبالتالي لما السعر بيعمل له ارباح برضه مشاعره اللي بتتولد دور في الحفاظ على الارباح، وطالما مشاعره هي اللي بتتولد دور ده فبالتالي اكتر شعور هيكون مسيطر عليه في التوقيت ده هو شعور الطمع. كل ما السعر بيتحرك كل ما بيعمل له ارباح اكتر، وعشان هو طماع وما بيقفلش اي اجزاء من العقد بتاعه فبالتالي هتلاقيه بيتتبع القمم اللي موجوده هنا بشكل اجريسيف او بشكل عدواني حفاظا على اكبر كميه من الارباح. وبالتالي عشان كده انا بوضح لك ان النوع ده هو من النوع الاكثر خساره في اسواق المال. وبالتالي لو دخلت على السلايد اللي بعديها هتلاقي ان السعر حاليا موجود داخل الجاب الايجابيه اللي موجوده على فريم الساعه، وزي ما انت شايف هنا كان عندي سوينج هاي عباره عن هاي
هاير هاي لور هاي، السعر صعد بقوه، عمل لي ماركت ستراكشر شيفت هنا، والسعر ابتدى يصعد للاعلى. طبعا اثناء صعود السعر للاعلى انا استهدفت الباي ستوبس اللي موجوده هنا، وفي نفس التوقيت الباي ستوبس ده اتعمل له انجينير فوق الفير فاليو جاب اللي موجوده هنا، وهي الجاب السلبيه اللي موجوده هنا، وقفلت العقد نهائي عند الباي سايد ليكويديتي. وطبعا لما اقول لك انا قفلت العقد فده مش معناه ان انا قفلته بايدي او قفلته مانيوالي، لا، انا اي دخول للتريد واي وضع للستوب لوس واي وضع انا بحطه للاهداف، انا بعمل المهمات دي كلها عن طريق الليميت اوردر. بمعنى انا ما فيش اي تريد بتتفتح عندي من غير ستوب لوس، ولا في اي تريد بتتفتح عندي من غير ما احط تيك بروفيت. طيب ليه؟ لان الليميت اوردر هي اللي بتكنسل او هي اللي بتمنع فكره المشاعر اللي موجوده عندي. بمعنى في اي تريد انا بدخلها انا بحط الستوب لوس عند مكان قيمته الماديه المفروض ما تتعداش من 1 ل 2%، والتيك بروفيت اللي محطوط في الماركت بحطه في مكان لازم اكون عارف بنسبه 90% ان السعر هيوصل له حتى اغلاق اجزاء من الارباح، ده كمان بحطه بليميت اوردر. طيب ليه؟ منعا لتدخل المشاعر اثناء التداول. وبالتالي لما انا بحط الاوامر بتاعتي عن طريق الليميت اوردرز في الماركت، السيكولوجي بتاعتي بتفوكس على الحركه بتاعه الماركت. لكن لو فكرت في مره تدخل الماركت بدون ما تستخدم ستوب لوس او بدون ما تستخدم تيك بروفيت، انت السيكولوجي بتاعتك هتعمل اجنور وهتكنسل تماما حركه الماركت، وعينك مش هتبص غير على القيمه الماديه. القيمه الماديه ايا كان وقتها ايه، سواء كنت في ربح سواء كنت في خساره، فثق تماما ان الدخول للماركت بالطريقه المانيوالي او بالطريقه اليدويه بيكون خطير جدا جدا وبيكون خاطئ جدا جدا. وانا عارف بنسبه 95% من المتداولين ما بيستخدموش الليميت اوردر في الاساس. وبالتالي انا هقول لك معلومه، والمعلومه دي من خلال خبرتي الشخصيه. لو انت بتتداول في يوم من الايام ولقيت عينك بتفوكس على الارقام الماديه اللي موجوده في الماركت سواء على ربح سواء على خساره، افهم انك بتتداول بشكل خاطئ. وبالتالي الاستنتاج اللي انت هتستنتجه من هنا يا اما انت بتوفر ليفرج او داخل التريد بقيمه اكتر من القيمه العاديه اللي انت تقدر تستحملها. وفي الغالب في ناس كتير بتدخل ب5 وب10 وب15% في التريده الواحده، فبالتالي الفوكس والتركيز بتاعهم كله بيكون على القيمه الماديه مش بيكون التركيز على الماركت. تاني حاجه وهي انك مش بتستخدم الموديل انتري اللي انت بتدخل كل مره فيه في الماركت، وبالتالي طول ما انت مستخدم موديل غير الموديل اللي انت المفروض بتستخدمه كل مره، هتلاقي عينك برضو بتبص على القيمه الماديه وبتتجاهل تماما حركه الماركت والماركت بيتحرك ازاي. وبالتالي دي حاجات لو انت ركزت فيها هتعمل فارق كبير جدا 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 في تداولاتك، وبتفرق كتير جدا جدا في السيكولوجي بتاعك وانت موجود جوه الماركت. وبالتالي انا هدخل على السلايد اللي بعديها. طبعا زي ما انت شايف الماركت هنا عمل لي ماركت ستراكشر شيفت عند الشمعه اللي موجوده هنا. طبعا انا استخدمت الديسكاونت ويك ده اللي موجود هنا كانتري للدخول للماركت. استهدافي كان الباي ستوب اللي موجود هنا والباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. وبالتالي السهم الازرق ده هو عباره عن الانتري بتاعتي واللي كانت بالليميت اوردر. الباي ستوب او الاستهداف القمم اللي موجوده هنا بالان افشنسي اللي موجوده هنا كان ده البارشلز او الجزء الاول من الارباح اللي موجود هنا. السهم الاحمر اللي موجود هنا كان الخروج من الماركت تماما بعد ما اخذت الارباح النهائيه من الماركت. طبعا زي ما انت شايف الاستهداف هنا كان حوالي 95 نقطه، واتوقع انا اتكلمت في النقطه دي كتير وقلت ان فكره ان انت توصل ل 30 نقطه ده مش حاجه صعبه، وانا عارف مع مرور الوقت هتقدر توصل لل 50 ولل 70 وال 100 نقطه في يوم واحد، لان هتلاقي الموضوع سهل جدا جدا بمجرد ان انت اتبعت موديل واحد في الدخول. وبكده انا انتهيت من محاضره النهارده وانتهيت من المنتور شيب اللي موجوده هنا. اتمنى اكون قدمت لكم معلومات مفيده في المنتور شيب دي. هسيبكم دلوقتي مع تريده لايف على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.